عليكم الزلفلاون. اليوم ندير لكم حلوة الختانه. نديرو بهذا ال moule تاع demi-sphère، نديرو له الطربوش من فوق. normalement هذا الموديل راه داير حاله عندنا في بجاية. هذا الطربوش اذا كاين هادوك تاع البيع تقدري تشريهم هكذاك، بصح انا نفضل نديرهم moi-même، نديرهم في الدار العجينة تاع السكر ولا بالشوكولا كيما تحبي. انا ندير العجينة تاع صابلي بطريقتي. هلا عندي 250 غرام تاع مارغرين، انا خديت فلوريال تاع البويض. هذه شوفوا هذه مليحة بزاف. عندي 3 بيضات، عندي نص كاس تاع الزيت، عندي les boudoirs، كاس تاع ال boudoir هذا، هادو ريحتهم، درت كاس 240 مليلتر. عندي كمشه كاوكاو، عندي 3 مغارف كبار تاع سكر glace، عندي la vanille، عندي zeste تاع ال citron و paquet تاع la levure chimique. voilà كنت دعيو تقبايليت كنت تخدم ال gâteau chapeau نتنين نظهر. ان شاء الله هاك تعجب. سعر 250 غرام من المارغرين، سعر 3 تملالين تكماليين، سعر la vanille، سعر paquet la levure، سعر الكاس نول الكاطو ينيا نلفيع. زلمتت غازا تجمت كاشي طوح هذه اللي كاينه يتصدي ساعة يتكرميش كنا مرات تجي كاطو تنيون تتكرميش بنين. ساعة تكون ميشت من الكاوكاو، ساعة 3 غنجاوين سكر glace، ساعة غتقلبيها من الزيت، وحيد قشر بالقرص تجمع غسل الفرينة. ومن بعد نقول لك تسكرا مشي لازم نكمل. هلا la pâte تاعي كيفاش جات، هذوك تاع الطربوش هذيك اللي نديروها décoration تاع الطربوش. هاو ال moule تاعي، وزنت les boules تاع 30 غرام هكذا. ندير لها حشوه تاع قطعت هكذا حلقومه، راحت الحلقوم حلقومه ندير لها هنا. شوفوا ندير وحده، نديرو فيغ. شوفوا درت حلقومه صماح حلقومه داخل تبلعه هكايا la pâte نيا. وزنا خصنا 30 غرام. انا حلقومه نيز داخل، هذا تيرا غير داخل هكايا كتكمله هاد السوا. تكمله هكايا وزنا 30 غرام. هاد راه حلقومه داخل، هاد تيرا ال moule سيليكون. هاد السوا غما راونت قلاوتي تسكن عم كيراس نكمل عم كيراس نديكوري نطيبهم، نوليو نشوفو كيفاش نطيبوها كيفاش نديكوريوها. شوفوا البنات الكاطو راهي واجدة. شوفوا oui درت chocolat blanc داخل moule تاع السيليكون. دوك نرد هادوك الكاطو الداخل، نديرهم في ال congélateur يبردو، ومن بعد نشوفو التزيين. على البنات هذاك الكاطو تاع الطربوش كيفاش جات. انا كتبت الاسم تاعها امين، الاسم هذاك المزيود، ماشي المزيود pardon، لي زين لي ختن pardon، اسمه محمد امين، درت له امين برك. voilà شوفوا كيفاش جاتني. voilà تكسرت لي وحده، شوفوا الداخل كيفاش جات. شوفوا شوفوا رطبه تجي هشيشه. voilà يا نوصيكم برك على هادي اللي رايحة تشري لازم تشوفوا هادي الثقبه. شوفوا كيفاش شريتها بزاف محلولة، خسرت لي كاع الكتيبة من mes habitudes ماشي هكذا نديرهم. ثقيبه بزاف بزاف محلولة. شوفوا لازم تشوفوا ثقبه قبل ما تشروها. voilà هكذا. على الكاطو تاعي وجد. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.